يعاني هذان الصغيران السعال الديكي ولم يتما شهرهما الثالث، والمشكلة أنهما أصغر من أن يعطيا لقاح المرض، ولم تجد والدتاهما بدا من نقلهما إلى المستشفى للحد من نوبات السعال التي تمنعهما أحيانا من التنفس. 9 رضع دون 3 أشهر توفوا بهذا المرض هذا العام. وزارة الصحة سجلت نحو 4800 إصابة مؤكدة في إنجلترا وويلز هذا العام، وهو رقم يعادل 4 أمثال عدد الإصابات المسجلة العام الماضي. أعلم أن أخذ مثل هذه اللقاحات أثناء فترة الحمل قد تكون مقلقة، خاصة إذا جهلنا آثارها الجانبية، لكني لا أستطيع تفاديها مع هذا الوضع. أعتقد أن من المرعب العيش مع المرض. بيد أن ما يثير قلق الأطباء هو ارتفاع حالات الإصابة بالسعال الديكي أو ما يعرف بالشاهوق بين الرضع وهم في سن أصغر من أن يتحملوا اللقاح، ودعوا النساء في الأشهر 3 الأخيرة من الحمل إلى أخذ اللقاح. وزارة الصحة قالت إن انتشار المرض هذا العام هو الأكبر منذ 20 عاما، وينبه الأطباء إلى أن أعراض المرض قد تظهر بعد 3 أسابيع من الإصابة بالعدوى عن طريق الرذاذ المتطاير أو بطرق غير مباشرة كلمس أدوات المريض. ما نقوم به هو إعطاء النساء أو الطلب منهن أخذ اللقاح كي نحميهن من السعال الديكي، وفي الوقت ذاته سينتشر اللقاح عبر المشيمة وستتوفر للأجنة حماية جيدة. ويقول الأطباء إن النظام المناعي في جسم الحامل سيوفر أجساما مضادة تنتقل إلى جسم الجنين في رحم أمه وتحميه حتى يكمل شهره الثاني بعد الولادة ويصبح بالإمكان تلقيحه. من جانب آخر، طمأن خبراء اللقاحات في اللجنة المشتركة للتلقيح والحصانة بأنهم ليست لديهم مخاوف من اللقاح، وأشاروا إلى أنه يحمي أيضا من أمراض الخناق أو الدفتريا والإجزاز أو التيتانوس والجدري.